حياكم الله يا أحلى متابعين. كلنا نبحث عن أسمدة طبيعية تكون قوية وفعالة لنباتاتنا، والغريب أن هذا السماد الطبيعي الرخيص الثمن هو موجود. هذا السماد يمكن أن تتخلى عن استخدام جميع الأسمدة إذا استعملته بالطريقة الصحيحة، وهو في نفس الوقت سماد عضوي طبيعي ورخيص الثمن. الآن أنت كل من يشاهد هذه الحلقة ليس لك عذر لاستعماله. حلقة والله العظيم جد مهمة، فالمرجو المشاهدة حتى الأخير. هذه قارورة سعة 5 لتر ملأتها بالماء، فلنتوقف هنا قليلا. قبل ذلك والأهم في حلقة اليوم أننا سنرى كيف يمكن استعمال هذا السماد طوال السنة. طبعا نتحدث عن السماد البلدي أو روث الماشية، ونعرف أنه يستعمل في الخريف والشتاء. نعم هذا صحيح، لكن اليوم سأريكم كيف نستخدمه طوال السنة، وسنتوقف عن استعمال جميع الأسمدة كيفما كانت، سواء كيميائية أو عضوية. أولا، إذا كنت تشاهد هذه الحلقة سواء في الخريف أو الشتاء أو بداية الربيع، فطريقة الاستعمال سهلة. نقلب التربة ونخلطها بالسماد الحيواني كامل التحلل تمهيدا لزراعة المحاصيل الصيفية في بداية الربيع. هذا السماد سيحسن قوام التربة وسيجعلها غنية بالعناصر الغذائية. أصدقائي، نفس الشيء للأشجار. نضع السماد البلدي حول محيط ساق الشجرة ونقلب ونحرك جيدا السماد مع التربة، ولا بد من الري مباشرة لأن هذا السماد قوي جدا. إذا أصدقائي، إذا أردتم استعماله طوال السنة وحتى صيفا فإليكم الطريقة الصحيحة والتي لا تضر أبدا نباتاتكم. نأخذ سطل أو قارورة ماء ونضع الثلث سماد بلدي، نحن في المغرب نسميه الغبار. بالمناسبة أصدقائي، اتركوا لنا الاسم الذي تطلقونه على السماد الحيواني في بلدكم. نضع الثلث سماد بلدي والثلثين الباقيين طبعا ماء. إذن ولا تنسى أن تستعمل ماء نقي وصافي. نحرك جيدا ولا تترك القنينة مغلقة. وهنا أصدقائي أهم نقطة والمرجو التركيز. إذا كان السماد الحيواني غير مخمر وغير كامل التحلل، أي سماد جديد، وهذا لا ننصح به، وهنا يجب نقعه في الماء لمدة شهر كامل. أما أفضل سماد، وركز عند طلبه من البائع أو إحضاره من البادية. أكد على البائع أو الشخص الذي يعطيك إياه أنه سماد قديم كامل التحلل والتخمر. في هذه الحالة أصدقائي متابعي بذرة، مدة النقع فقط 2 أو 3 أيام. ولأن السماد الذي استعملت مخمر وخالي من مسببات الأمراض، تركته 2 فقط منقوع في الماء، ولاحظوا كيف أصبح لونه بني غامق. وهنا أصدقائي بيت القصيد، هدفنا هو استعماله طوال السنة بما في ذلك فصل الصيف. بكل بساطة نخففه للثلث، أي أن 5 لتر التي بدأنا بها نضيف إليها 10 لتر ماء ليصبح لدينا المجموع 15 لتر من شاي الكومبوست المخفف. نستعمله طوال السنة بدون خوف، سواء كان روث الأغنام أو البقر أو الحصان أو الماعز أو الدجاج وغيرها. هذا السماد مصدر قوي للنيتروجين والفوسفور والبوتاسيوم، يعني أنه أقوى بديل عضوي لسماد العشرينات، بالإضافة للعديد من العناصر الغذائية التي ستجعل نباتاتك تنمو بشكل أكثر من رائع. أصدقائي، عندما تضعون هذا السماد على التربة سيساعد في تنشيطها وزيادة خصوبتها. النبات سيزيد نموه لسببان: أولا توفر هذا السماد على المضادات الحيوية، وثانيا أنه سيساعد على القضاء على الفطريات التي تضر بالزراعة. والأروع والأجمل أن هذا السماد سيساعد على التخلص من المركبات السامة التي تضر بالنبات كالرصاص مثلا. إذا كنت تعاني من مشاكل بطء نمو النبات وضعف التزهير والأوراق وحجم الثمار، فصدقوني لن تجدوا أفضل من هذا الحل الغير مكلف، السهل التحضير، الرخيص الثمن. الصورة من أحد أجمل المساجد في العالم في بلد عربي، وهذه أيضا لمسجد من مساجد الله الجميلة، وأيضا في بلد عربي. البلدان جاران شقيقان. إذا عرفتهما اكتب اسم البلدين في تعليق وبينهما قلب.
أصدقائي، لن نطيل في شرح فوائد شاي الكومبوست. ما أطلبه منكم أولا أن تجربوه، وستصدمكم النتائج، شرط الالتزام بطريقة التحضير ومعدل الاستعمال الذي ذكرنا. وطلبي الثاني والأخير هو أن تعلق بنعم إذا أعجبتك حلقة اليوم. هذا طلبي لكم. أدام الله عليكم نعمة الصحة والعافية.